أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة العصر مكية. سورة العصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. والعصر. عينها أو صادها سمعنا. والعصر. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر. إن برغنا है फिर इंसान برغنا है. إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا